شلونكم؟ انا مأمون، رجعت لكم اليوم فيديو جديد. اسف على التأخير والسحبة اللي سحبت عليكم، واسباب هي رح تشوفوها بهذا الفيديو. نبدأ. قد كلها ليش عمو ما عم تنزل؟ صار لك اسبوعين ما نزلت، ليش يا اخي؟ رح اقول لكم السبب بهذا الفيديو. يا شباب، انا عدت علي حالة كتير صعبة ومرضت فيها، وهذا المرض بسببه ما قدرت انام الليل. اسبوع كامل ما قدران انام الليل بسبب هذا المرض. والله انا مرضان وكل اهميتي على القناة والمشتركين. في تعليقات كثير انه مأمون نزل، يعني شوفوا مثل هذا التعليق مثلا، يعني مأمون المرض يخليك ما تنزل. والله يا شباب، مع اني لساتي شوي مرضان، يعني الحمد لله تحسنت كثير كثير، بس يعني شوي مرضان. بس قلت بنزل فيديو لاني صار لي كثير ساحب عن القناة، وبدي دعواتكم تكون من القلب انه الله يشافيني من مرض الكريب، هو اسمه الكريب. ما لكم شايفين شلون عيوني مغمضة، وحتى انه ما كنت رح انزل فيديو خلال لحتى اطيب يعني، بس الحمد لله قدرت انه انزل فيديو، وشجعت انه انزل فيديو، وحتى صورت فيديو مدينة الملاهي ان شاء الله رح ينزل على القريب. شباب، ما راح اسحب عليكم مرة ثانية ابدا، رح اصير انزل باستمرار، يعني بالاسبوع انزل مرتين، هذا الشيء حتى انه قليل، بس يعني حاول انه اكثر، انزل بالاسبوع 3 مرات 4 مرات، ايه يعني. بس حاليا رح انزل مرتين لحتى اتحسن شوي، وبدي دعواتكم حتى انه الله يعطيكم العافية. ما نزلت، وحتى انه ما نزلت والمشتركين ما راحوا، بالعكس صاروا يكتروا اكثر، طبعا صاروا يكتروا اقل من وقت لما كنت انزل. طبعا لا تنسوا تكتبوا لي تعليقاتكم الحلوة في ال comment، واهم شيء بدي انه ايش انزل في الفيديو الجاي، لاني انا والله العظيم ما عم بعرف ايش انزل بالفيديو. يعني ما يعني صار نزلت كل شيء، قصص، لو خيروك اسالني، ما عم بعرف ايش انزل. لو خيروك اسالني ان شاء الله لنصير 1000 مشترك رح انزل هذا الفيديو، وان شاء الله بنقدر نصير 1000 مشترك. اذا انت ضغطت على زر الاشتراك ان شاء الله بنصير. والله يعطيكم العافية، واحد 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 واحد، والله احبكم من كل قلبي، من كل قلبي. اسف كان فيديو قليل وبسيط، بس انه هذا الفيديو حابب انه اقول لكم انه انا رجعان ان شاء الله وما راح اسحب مرة ثانية. وصار في عنا شيء حلو، انه جددنا بقناتنا شغله، وهي الشغلة انه دائما ننهي المقطع بشغله مفيدة او شغله مضحكة. بهداك المقطع اللي نهيناه كان شغله مفيدة، ليش صار العيد، وهذا المقطع راح انهيه بشغله مضحكة، ويمكن انتم بتعرفوها يمكن لا، لاني انا حبيتها كثير، حبيت انه افرجيها متابعيني ومشتركيني وشوفوها. ولا تنسوا تكتبوا لي في ال comment ايش بدكم انزلكم، والسلام عليكم. وانا اشوف الزمن مرتاح اذا داويت لي ارتاح لا تتعب ولا اسكت يا رب سكت.